السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وآل بيته كما صليت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أسأل الله تبارك وتعالى لي ولكم التوفيق والعون والمدد والثبات ثم القبول. منزلة الربانيه. ايه معنى الربانيه وكيف نكون ربانيين؟ وقد احتفظ لنا هذا الدين هذه الأمور، وازاي احنا نعيشها في حياتنا كلها بحيث ان احنا نصبح ربانيين. هذه منزلة عليا، عشان كده ده قسم عظيم جدا من أقسام الإسلام، وهو الأخلاق. من الخلق إن احنا نتحلى بأخلاق الرب الجميل. إن الربانية هي الاتصاف بصفات الرب الجميل. يقسم العلماء أسماء وصفات الله عز وجل إلى قسمين: أسماء وصفات الجلال، وأسماء وصفات الجمال. صفات الجلال منهي العبد إن هو يتشبه بها ويتصف بها، زي الكبر، لأنه من كبرياء لله وحده. العظمة، قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروى عن رب العزة: الكبرياء ردائي والعز إزاري، فمن نازعني إحداهما قذفته في النار ولا أبالي. ومن كان في قلبه مثقال ذرة من كبر فيدخل الجنة. فالمفروض إن احنا نتخلص، نتطهر، نتخلى عن صفات الجلال: جبروت، كبرياء، العظمة، المنتقم، شديد العقاب، المتعال. هذه كلها أسماء لابد إن احنا نتخلص منها كصفات فيه. أما صفات الجمال: الحنان، المنان، البديع، الرحمن، الرحيم، الكريم، الحليم، العفو. هذه كلها أسماء جمال، وهذه كلها مطلوب إن احنا نتصل بها حتى نكون ربانيين، أي على نسق من صفات الرب الجميل. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم ربنا يمدحه ويصف لنا يقول: حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. رأفة والرحمة. لكن ربنا لما نقول عليه نقول الرؤوف في التعريف، مش اللي هو الرحيم. لكن احنا نقوله ده فلان رحيم، فلان عفو. لكن العفو لا يقال إلا الله عز وجل بالتعريف، لكن بالتنكير تبقى الايه؟ للعبد. فاتصاف بصفات الجمال تبقى دي الربانية. وربنا عز وجل أرسل النبي عليه الصلاة والسلام ووصفه بالكمالات وأتم عليه الصفات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتم مكارم الأخلاق. فكل مكرمة بشرية انتهى السؤدد فيها والانتهاء وبلوغ الشأن لرسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى وصفه ربه عز وجل وقال: وإنك لعلى خلق عظيم. وإنك بالتأكيد لعلى خلق عظيم. ثم جعله الله عز وجل للمؤمنين أسوة وقدوة. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
والتخلق من أعظم أعمال العبد. التربي على الأخلاق الجميلة من أفضل الأعمال اللي يحبها ربنا عز وجل. ومن أجل ذلك أعظم ما يوزن وأثقل ما يوزن في الميزان يوم القيامة هو حسن الخلق. والأعمال التي تجعل الإنسان له درجة عليا في الجنة هي الخلق. اقرأوا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. فكلما ازددت في حسن الخلق ازددت منزلة في القرب من النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة. منازل الجنة تتحدد بما اكتملت فيه وبما انتهى إليه العبد في تخلقه بالأخلاق الحسنة الربانية. ونبينا صلى الله عليه وسلم اكتمل فيه هذا، فهو أعلى الخلق منزل وقرب من الله. يعني السقف الجنة سقفها عرش الرحمن. وبقدر التخلق بهذه الصفات يبقى انت قريبة من النبي صلى الله عليه وسلم. كلما اقتربت منه بصفاته التي زينه الله بها وربه عليها واتصف بها واكتملت فيه، كلما انت اكملت صفة او اكملت اقتربت منزلة والمجاورة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فهذا يطلعنا على أهمية التخلق، أهمية الاتصال بالصفات الجميلة اللي يحبها ربنا عز وجل. طيب، نقطة أخرى: الصفات الجميلة لرب العالمين يجمعها جامع ولها مظهر واضح وأثر يعني نراه بأعيننا في واقعنا وفي حياتنا. هو إيه؟ أن الصفات الجميلة من الله عز وجل صفات عطاء، صفات سخاء، صفات كرم. يعطي عطاء لا نهاية له وبلا أدنى مقابل يطلبه ربنا عز وجل، أنه غني بالذات مش محتاج لغيره. احنا فقراء بالذات محتاجين لربنا، أصلنا كده، خلقتنا كده. لكن الله عز وجل غني بالذات. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. فربنا غني وإحنا فقراء. فقراء في العمل وفي القدرة وفي الوسائل وفي الغايات، فقراء إلى هذه الصفات. فكلما اتصفت من صفات الله أصبحت تعطي أيضا بلا مقابل. نعم، هناك فرق بين عطاء الله لخلقه وعطاء المخلوق للمخلوق. أما لله فالعطاء من العبد لله، ولكن ربنا أوجب على نفسه الرحمة، كتب على نفسه الرحمة. فنكتبوا بقى تعريف الربانية كالآتي: الربانية عطاء بلا حدود دون أدنى مقابل. عطاء بلا حدود دون أدنى مقابل، هكذا صفات الرب. عطاء مطلق وبلا أدنى. يا أيها الناس أنتم الفقراء، ويقول الفقراء لمين؟ لواحد بس، إلى الله. فقراء كان يكفي أنا أبقى فقير، لكن لازم معها إيه؟ إلى الله. فقرنا إلى الله، وليس إله إلا الله، ولا يغنيك أبدا حد عن الله. لكن أنت من الممكن أن يفتخر إليك إنسان
في حاجة، لكن يفتقر إلى غيره. وقد يفتقر لك وقت ويستغنى عنك وقت، لكن احنا فقراء إلى الله بالذات وبالدوام، الدنيا والآخرة، لأن الله قيوم السماوات والأرض، هو الحي. عشان كده يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، لا يغاث إلا بالله وبرحمته، ولا يستغاث إلا به. فعطاء بلا حدود دون أدنى مقابل يبقى ده ربانيه. كيف نفهمه وكيف نتربى عليه؟ ربنا سبحانه وتعالى يعطينا في القرآن مثال، يقول وأحضرت الأنفس الشح. شح ضد السخاء ضد الكرم، بخل وحرص. حرص على اللي ليس معه وبخيل بما معه، يبقى اسمه شحيح. الإنسان بيبقى فيه كده، طبعه كده، خلقته كده، لكن يقول ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. اللي يقدر يمنع نفسه أن تكون نفس شحيحة فيجعلها بدل أن تريد أن تستحوذ وتحرص على ما عند الغير، لا تطلب ولا تتطلع إلى ما عند الغير. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. فلا يطمع فيما أيدي غيره، ثم يسخو بما عنده. يبقى لا يطمع ولا يبخل. تخلص من البخل ومن الطمع. لماذا؟ بتريده بالرياضة، بتعلمه ان هو ينهج نهج المؤمنين. لأن ومن يوق شح نفسه فهو ايه؟ فأولئك هم المفلحون. والمفلحون أفلحوا بمنهج. ايه المنهج؟ هنلاقي كله عطاء. ايه هو؟ قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين صفات عباد الرحمن، صفات البذل والتضحية والسخاء. تقول عائشة رضي الله عنها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنة دار الأسخياء. الجنة دار الأسخياء. وعندما خلق الله الجنة قال لها تكلمي، قالت قد أفلح المؤمنون. قالت الملائكة طوبى لك دار الملوك. قال الله عز وجل وعزتي وجلالي لا يجاورني فيك بخيل. فالجنة دار ايه؟ الأسخياء. فكيف لا نبخل؟ كيف ان احنا نتخلص من الطمع؟ رياضة، تدريب، تربية، فعل مكرر او ترك مكرر. نخدنا التربية فعل مكرر لمدة طويلة حتى تكتسب النفس الصفة كما يكتسب العضو المهارة. ده تعريف التربية، فعل مكرر لمدة طويلة حتى تكتسب النفس الصفة كما يكتسب العضو المهارة بالتدريب. مهارة في الكتابة، في الطبيخ، في الجري، في السباق، في فنون العمارات، كلها بتيجي بإيه؟ بالتدريب، فعل مكرر لمدة طويلة. ليه اكتسب الإنسان الجسم المهارة؟ طب النفس نفس الطريقة، فعل مكرر تكتسب النفس الصفة لمدة طويلة. عشان كده اسمها ايه؟ التربية، التزكية.
وكذلك سلبا التخلي، ترك مكرر لمدة طويلة. الإنسان عايز يتخلص من صفة سيئة فيترك الإتيان بها كثيرا لمدة طويلة، فإما فعل مكرر وإما ترك مكرر، يتخلى ويتحلى، يكتسب ويتخلص. وهذا هو دور الإنسان. ونفسه وما سواها فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. فإحنا الصفات اللي هي منها صفة الحرص، الشح، البخل، مطلوب نتخلص منه بأضدادها. الطفل نلاقيه هو صغير يصرخ إذا أخذت منه شيء، ويصرخ من أجل أن يحصل على شيء في يد الآخر، فهو بفطرته شحيح. لكن لما يكبر بتكلف الأشياء وبتربيته وبتعويده وبدافعه لكذا، خد دي إيد لأخوه، خد دي إيدها لجارتك، خد دي إيدها للسائل على الباب، خد يا حبيبي وده بالفعل يتعود على الإعطاء. نفسه تستجيب تلين لهذا الأمر. فبإيه إن احنا نعوده؟ كل الصفات بالتعود. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: علموا أولادكم الخير فإن الخير عادة. شوف الكلام الجميل بتاع النبي صلى الله عليه وسلم، شوف التربية. علموا أولادكم الخير فإن الخير عادة. تعلميه الشر يتعود عليه يبقى شرير، تعلميه الخير يبقى خير. فده بإيه؟ بالرياضة، بالتدريب، بالفعل المكرر. اللي بيجري، اللي بيسبح، اللي بيلعب كورة، اللي بيقفز، بيتدرب كتير، خلاص يتقن العملية. تبقى دي صفة. عاوزة تتصف بأي صفة؟ الصفات الجميلة بقى تكلفي فعلها، تكلفي كل فعل جميل. نفسك شحيحة بخيلة، ازاي تعطي؟ طلعي، ارمي نفسك مرة كمان مرة كمان مرة، تبص تلاقي نفسك استجابت بأمرين: خدتي أطعت ربك، خدتي بسبب، يقوم ربنا عز وجل يعينك على كده. ازاي؟ من تقرب إليه شيء تقربت إليه ذراع، من تقرب إليه ذراع تقربت إليه باع. من أتاني يمشي، مش حركة، لا ده بالأفعال والصفات. من أتاني يمشي أتيته هرولة، والله أسرع بالمغفرة. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: إنما الحلم التحلم، تخلف أفعال الحلم. من تصبر يعني استكلف أفعال الصبر. من تصبر صبره الله، من استعف أعطاه الله، من استغنى أغناه الله. اقرأوا القرآن وابكوا، فإن لم تبكوا فتباكوا. يبقى الربانيه والصفات الجميلة كيف نحرزها، والصفات السيئة التي لا يحبها الله كيف نتخلص منها؟ بفعل مكرر لمدة طويلة. هذا هو اكتساب الربانيه، هذا هو التربية، هذا هو مقصد الإسلام في تزكية النفوس. يعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم، لكن كونوا ربانيين بما استحفظتم من كتاب الله. يبقى تأتي باتباع الكتاب وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام رباه الله، خلقه الله على الأخلاق حتى أكمله. وكذلك كل مؤمن عليه هذا الواجب. فيبقى لازم تتعلمي وتعلمي ولادك وتدربي نفسك بالأفعال على
الربانيه اللي هي عطاء بلا حدود دون ادنى مقابل. مع زوجك اعطي بلا حدود، مع اولادك اعطي بلا حدود، في الدعوه اعطي بلا حدود، في كل بلا حدود. واجرك عند مين؟ عند الله عز وجل. إنا لا نضيع أجر من أحسن عمله. هذا الإحسان وهذا حسن الخلق. إن الله والذين جاهدوا فينا بهذا الاكتساب وبهذا الصفات لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. هذا هو الإحسان. المجاهدة دي للنفس هي ده الإحسان. رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر، جهاد النفس. حديث حسنه أهل الحديث ومعناه صحيح. قد يكون أحيانا حديث ضعيف لكن معناه صحيح، يبقى سنده هو اللي ضعيف لكن معناه مقبول لأنه الإسلام يدعو إليه. فليس كل حديث صحيح لا يعمل به، كل حديث ضعيف لا يعمل به. فإحنا عندنا صفات من الممكن تبقى روحنا جميلة حلوة زي روح النبي عليه الصلاة والسلام، زي أخلاق النبي عليه الصلاة والسلام، نبقى معاه بالعمل والفعل في الدنيا والطاعة لربنا، ومعاه في الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. كيف نحرم نفسنا هذا؟ يأتي الشيطان ويدلنا على عكس هذا تماما. عايزين نتملك كده، عايزين نتمتع بما نملك، عايزين ان احنا لا نعطي بل نأخذ. واهل الدنيا يعتبروا هذه شطارة وهذه مهارة. لا، ده احنا نتعلم كيف نعطي، كيف نبذل، كيف نضحي. النجاح والفوز في عكس مراد نفسك. واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. فإحنا أصلا مهمتنا مخالفة هذه النفس. عايزة راحة نتعبها، عايزة تمتع نحرمها، عايزة تملك نخليها تسخ تعطي. ليه؟ هو ده النجاح، هو ده الاتصال بالصفات اللي مطلوب. ما هو الامتحان في ايه؟ ما هو احنا هنتميز بعضنا عن بعض ازاي؟ نبان عند ايه؟ عند الطمع، نبان عند التضحية، يبان الناس. ما ربنا بيميز كده، يمد الخبيث من الطيب. ربنا بيبتلينا، يعني يمتحننا في الخير والشر لهذا السبب، عشان نتميز. اللي بجانب رب العالمين، اللي بيتصفوا بصفات رب العالمين، دول خلاص ده أهل اليمين، أهل الجنة، سابقين. منهم سابقين، منهم سابقين، ومنهم مقربين، ومنهم ظالم لنفسه ومخلص. ده من ده خلصي. هذه الصفات إذن بالتدريب نصلح وممكنة، لكن نحط في ذهننا معتقد دافع قوي مؤمنين به مصدقين به ثابت في نفسنا، أن النجاح في التغلب على النفس بأن تعطي ولا تأخذ. أمرني ربي أن أعطي من حرمني. شوف نوصل لحد فين؟ خلاص نفسه أن أصل من قطعني، أن أعفو عمن ظلمني. هذه هي قمة الربانيه، وهذا هو حسن الخلق وتمام الخلق. ان ناصل مش اتعامل مع الناس بس ان يحب لاخيه ما يحب لنفسه، لا، ازيد على هذا. ازيد ايه؟ ان انا اعطينه وانا عندي زياده اديله الفضل اللي عندي. احب لكن ده كمان اديله. اهو اديله دي اسمها ايثار، تأثيره على نفسي. لكن اعلى هي ايه؟ أثيره على نفسي وأنا محتاج ولو كان بهم خصاصة. درجات 3 في الكمال. كمال تحبي لغيرك ما تحب لنفسك،
تقسمه مناصفة، ماشي، يبقى ده ايه؟ عدل. لكن في فضل، في فوق العدل ايه؟ في فضل. فالفضل ايه؟ تدي الزيادة اللي عندك، تدي الزيادة اللي عندك خلال الفضل. طب بقى الأعلى درجة تعطي الزيادة اللي عندك وانت اصلا محتاج، ده من زيادة بقى، ما يبقاش فضل. امال بتديله ايه؟ من الواجب اللي ليكي، من الفضل اللي ليكي بتديهوله فضل. يعني مش الفضل بس، لا، الفضل والفرض بتديهوله، او ده اسمه ايه؟ ايثار. يبلغ كده. طب ما هو دول اهل الجنة بقى، دول اهل الدرجات العالية، دول اهل المنازل، دول الربانيين، دول الفرسان، فتوات، قادة، فتوت. اهو ده يبقى ايه؟ درجات في الكمال، درجات في العطاء. لعلكم مرة انا سبق قلت لكم اعلى درجات الجنة لمن هو اعلى درجات الانانية. لا يوجد اناني مثل المؤمن. الانانية فطرة ربنا خلقها فينا. ليه؟ في ناس بتستخدمها استخدام طيب، مؤمنة مطيعة ربنا، فتوجه الصفات والغرائز اللي في نفسها حسب مراد الله، حسب امر الله. كل ما اعطاك الله تشوف ربنا عايزك تعمل فيه ايه. فمدينا غريزة فطرة حب النفس. يقوم ربنا يقول لنا انا عامل لكم حب النفس ده عشان لو بتحب نفسك انقذيها من النار ودخلها الجنة. ادي اعلى درجات الامان، حب الذات. لو بتحب نفسك حب صحيح انقذيها من النار ودخلها الجنة. يجي شيطانك وتيجي نفسك تتبعه، تحب العاجلة وتذر الآخرة، تعملي ايه؟ انانيتك عايزة تملكي هنا، تتمتعي هنا، تبخلي بما معاكي عشان هنا، تبقى حياتك كلها انانيتك على ايه؟ هنا. طب هنا محدود، الدنيا محدودة جدا، وكل ما تكفيش. لو كان لابن ادم وديان من ذهب احب ان يكون له اخر. الطمع لا نهاية له. لو طمعت في الجنة، الجنة لا نهاية له، يبقى طمعك صحيح. لو انت عايزة الدنيا غيرك عايزها زيك بالظبط وهي ما تكفيش، فهنطبعوا ببعض. يبقى الانانية والطمع بتاعي يخليك ايه؟ تطمعي فيما ايدي غيرك. مش بس يكفيك اللي معاكي، لا، تطمعي، لان هي بتوزعها ويا دوب مكفيه ايه؟ كل واحد شويه. نقوم نيجوا طمعانين في ايه؟ في بعض. وده سبب الحروب وسبب المنازعات في البيوت ومع الناس. طب اللي يصحح الامور دي كلها ايه؟ الانانيه الصحيحه. عايزين هناك ايه؟ قد هنا، مش ياخد من هنا. قد غيري، مش ياخد من غيري. غيري يطمع فيا ماشي، يقطع وانا اصله، يعطي يحرمني وانا اديله، يأذيني وانا اسامحه. ليه؟ لان انا عايز هناك انانيه صحيحه وجهتها لايه؟ التوجيه الصحيح. لكن هي نفس الغريزه. الشيطان يجي يضحك علينا يقول لنا هنا، هل ادلك على شجره، ادلك على شجره خلد وملك لا يبلى. هنا نقوم انانيتنا، حب تملكنا، حب التمتع، الرغبه اللي عندنا كلها تيجي على ايه؟ تنحصر في جناح بعوضه. ورط في الدنيا، الرغبه في الدنيا، التملك للدنيا. طب احنا نعمل ايه؟ نؤمنه بربنا، نصدقه بالغيب، نؤمنه بهناك. طب نعمله ايه؟ ربنا بقى بيقول لنا اللي اقول لكم عليه: أأنتم اعلم ام الله؟ مش بتقديركم، انتم ما تعلموش. وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وانتم لا تعلمون. طب نعمله ايه؟ جهدوا نفسكم يعني.
ابذلوا الجهد والوسع والطاقة في سبيل الله، في سبيل ان انتم تروحوا الجنة عند ربنا عز وجل، بما فيه تعبك، مالك، نفسك، ملكك، كل ده ولك عند ربنا الجنة. حاضر يا رب، تبقى ربانية، تبقى كده ربانية، صدقت الرب واتصفت بالكرم واعطيتي بدل ما تاخدي. يبقى ده بيجي منين بقى؟ بيجي من ان احنا صدقنا الله والتزمنا بمنهج الله عز وجل وتركنا هوى النفس واتباع النفس، تبعنا الله، استجبنا لله. اما نستجيب لهوى النفس، افرايت من اتخذ الهه هواه واضله الله على علم، يبقى نفسه اتصف بصفات السوء، صفات ما تخلصش من الصفات الرذيله. كلنا نحب الملك، كلنا نشوفوا حاجه حلوه عاوزينها وعاوزين زيها، ده طبع. لكن الشطاره فين؟ أكلما اشتهيت اشتريت، انك تجاهد نفسك، والذين جاهدوا فين أكلما اشتهيت اشتريت، ان احنا نملك لده. لكن يعني اذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا، حتى لو مباح، يعني ما تستكثرش، عود نفسك. المباح ربنا منعه عن بيوت النبي عليه السلام، عن زوجات النبي عليه السلام. عاوزين تتمتعوا بالدنيا بالمباح، كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالينا أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. يبقى ربنا عز وجل عايزنا ايه؟ عايزنا ان احنا نترك حتى المباح، ما نستكثرش من المباح حتى ولو حلال. في فرق بين حلال تخلصيه في الدنيا وبين حلال تشتري به جنة، تشتري به بقاء. هتخلصيه تتمتعي ب 100 سنة لو اشتريت به جنة إلى الأبد. ولا يمكن يكون نعيم الدنيا زي نعيم الآخرة، ولا يمكن يكون طعام الدنيا ولبس الدنيا والتلذذ في الدنيا والتنعم ده يساوي الآخرة. والنعيم في الآخرة لا يدرك إلا بترك التنعم، والراحة لا تترك إلا بترك الراحة. فمن طلب الراحة ترك الراحة، والنعيم لا يدرك إلا بترك التنعم. لو أنا أفهم كده، إذن أنا هبني خطتي على منهج ربنا عز وجل، على البذل والتضحية، مش على البخل والرغبة والحرص. أمال إيه؟ أخلي بخلي بالآخرة تضيع مني، رغبتي في الآخرة، ربنا يطمعنا في الآخرة، شوقنا للآخرة، يخلي بخلنا ان انا اضيع وقت ما يكونش للاخره، مال ما يكونش للاخره، كلمه ما تكونش للاخره، عمل ما يكونش للاخره. فانا حريص جدا على ايه؟ على ان امشي على منهج، وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني. شوفي اخلاق النبي عليه الصلاه والسلام، شوفي عطاءه، شوفي يحببكم الله. منين احنا بنقتدي بالنبي عليه الصلاه والسلام ونحب ناخد حظنا هنا في الدنيا؟ منين احنا بنقتدي بالنبي عليه الصلاه والسلام وما نعفوش، ما نصلش من قطعنا، ما نعطيش اللي حرمنا؟ مش دي مطلوبه وممكنه وعليها الجزاء العظيم هناك والدرجات في الجنه؟ يبقى هذا ايه؟ هذا هو الربانيه. طيب، نقطه مهمه جدا في الربانيه هي ايه؟ أن اتفقنا أن الربانية عطاء بلا حدود دون أدنى مقابل. يلا نشوف في حياتنا نعمله إيه. أنت زوجة، وأنت أم، وأنت أخت، وأنت جارة، وأنت في أي وضع أنت فيه، مطلوب منك لو أنت ربانية تعطي ولا تنتظري، ولا الإخلاص، تعملي لله، بتتعاملي مع الخلق ملكيش حظ ولا نفس تطلبيه منهم، لا مدح يهمك ولا ذم يهمك من الناس. شوف ربنا مدح ايه وذم ايه، قادر يشغلك.
لكن الناس تمدحك، الناس تتكلم عليكي ولا لها اعتبار. انت شغاله مع ربنا، ان لا نضيع اجر من احسن عمل. تتعاملي مع ربنا ولا تتعاملي مع الناس؟ ده انت ربانيه وربنا طالبك تتعاملي معاه. هل ادلكم على تجاره تنجيكم من عذاب اليم؟ كاتب لك طريق وروشته ما تمشيش عليها. في طبيب يكتب لك روشته وانت تثقي فيه وما تاخدهاش. ربنا كاتب لك روشته لشفاء الصدور، للشفاء في الرزق، عشان تصح ايمانك، يوم انت تلتزمي بيه. اهو ده اسمه الاخلاص، انك انت عملك في الدنيا من اوله لاخره يبقى طالبه الاجر من مين؟ من واحد، من الله. ولا التوحيد. ما تنشغليش الا بواحد. عاوز منك ايه؟ بيحب ايه؟ بيكره ايه؟ تتقربي منه ازاي؟ تذكريه ازاي؟ واحد مشغوله بالله غايتك، خلاص ما عادش ليكي غايه الا الله غايتك. انما عشان كان كده يا اخوات، عشان كده رسول قدوتنا ما يوصلش لكده الا بجهاد النفس. عشان كده الجهاد سبيلنا. ما تنفعش الجنه الا بتمنها، وتمنها الدنيا. الموت في سبيل الله اسمى امانينا. كلام عبقري جميل جدا. اي منزله من المنازل والله كل ما اشوفها الاقيها ماشيه مع الشعر ده. هذا الرجل موفق رضي الله عنه حسن البنا. الله غايتنا، الرسول قدوتنا، الجهاد سبيلنا، الموت في سبيل الله اسمى امانينا. هذا شيء رائع جدا لو احنا نجعله شعارنا فعلا. هو دي الربانيه. طيب، طالما ان انا هنهج منهج الرب في العطاء وما اطلبش الا منه، طب انت زوجي الرب الله منهجه اللي اتفقت معاه في عقد الزواج على كتاب الله وسنة رسول الله هتلتزم؟ تلتزم. طيب، كتاب الله وسنة رسول الله بيقول اكتب رباني، يعني تعطي ولا تنتظر ايه مقابل. القمة في هذا ايه؟ الثلاثة اللي اتفقنا عليه. اصل. طيب، جوزك قطعك، جوزك زعلان، تنتظر هو يصلحك؟ انت بتصلحيه؟ اصل من قطعا. طيب، منعك ما اداكيش حقك، اعطي من حرمني. طيب، ايه كمان؟ مزعلك، مغضبك، اعفو مع جوزك. ده هو اولى، ده هو اولى. خيركم لاهله. ابدا بمن تعود. طب ولادك كده برضه تبقى ربانيه معاهم كده وبس؟ لا، تعالوا شوفوا بقى. زوجك عصى ربنا بايه؟ ظلمك، ما اداكيش حق، ما قدركيش، بتخدميه ومخلصه وامينه ومش مقدرك. تعملي ايه معاه؟ ولا ليا دخل، انا بتعامل مع ربنا. ما تعطيلوش حقه، لازم اديله حقه. ليه؟ لان ربنا اللي امرني بكده، وانا رباني اعطي وما انتظرش. امال انتظر من مين؟ من ربنا. مع الزوج بس ومع الولاد. فما اشتكيش جوزي انه ما ادانيش، ما اشتكيش ولادي انهم ما قدرونيش. امال ايه؟ اتعامل مع ربنا، بتعامل مع ربنا. شوفي لو الانسان يتعامل مع بيوته كده، مع جيرانه كده، مع قرايبه كده، انه يصل من قطعه، ملوش دخل بيه. لان النبي عليه الصلاه والسلام يقول ايه؟ ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل الذي اذا قطعت رحمه وصله. ليه؟ لما هم يقطعوا، نفسك بقى هتقول لك اعملهم بالمثل، سيئه بالسيئه، حسنه بالحسنه.
طيب ده يعني تبقى انت اذا طلعت ربنا وميزان ربنا ومعيار ربنا من الوسط. انت بتتعاملي مع قرايبك بحاجه قصاد حاجه. طلعت ربنا، مش منتظرين من ربنا حاجه، منتظرين من بعض. ان ادوكي، ان زاروكي، ان عفوا عنك، ان سامحوكي، تتعاملي معاهم كده. لا، يبقى ما تبقيش ربانيه. ما تعمليش كده مع ربنا. عاوزه تتعاملي مع ربنا لما يقطعوا تصل. ليه؟ ربنا اللي قال لك اوصل. عشان كده يقول ليس الواصل بالمكافئ ولكن الواصل الذي اذا قطعت رحمه وصلها. جوزك تعملي معاه كده، ولادك تعملي معاهم كده، حماتك تعملي معاها كده، جارتك تعملي معاها كده، اختك في الدعوه تعملي معاها كده، كل الناس تعملي معاهم. ليه؟ هي دي الربانيه، هي دي الاخلاق، هي دي المنازل. مش بكثره الصلاه والصوم اللي كانت بتكسر الصلاه والصوم وتؤذي جيرانها 1000 في النار، 1000 في النار. لان لا، ما ينفعش. فخلي بالكم، احنا محتاجين